وينها ام جوزيف؟ من وين ام جوزيف؟ حلوة يا ابو حاتم، حلوة. ما عاد تعرفها لام جوزيف؟ بكون حكينا شيء بيضحك وما لنا خبر. عمي ابو حاتم سألك مين ام جوزيف؟ على راسي يا حارة الضبع. هلا ما عاد تعرفوها لام جوزيف؟ شو؟ ام كأنها ما دارت لك هي؟ ما بنعرف حدا بهالاسم. خير يا جماعة، شو في؟ اهلين بالشيخ عبد العليم. خير يا جناب الضابط. منين الخير بده يجي يا شيخ؟ عنا اوامر بتفتيش الحارة بيت بيت. بتفتيش الحارة ليش؟ ام جوزيف هربت امبارح من المستشفى. القيادة العليا شاكة انها متخبية عندكم هون بحارة الضبع. هلا كل ما صار شيء بهالشام كلها بدكم تعلقوه برقابنا تتهمونا فيه؟ هاي الحارة ما بتتفتش الا على جثتي. يا مامون بيك، نحن عنا اوامر بتفتيش الحارة، قرنة قرنة واوضة اوضة. هاي الاوامر بتنعوها وبتشربوا ميتها. ايش الشغلة شوربة فايتين طالعين على كيفكم وامتى ما بدكم؟ العمى الحارة إلها كبير ولازم تستأذنوها قبل ما تفوتوا لهون. ايوه، مين هذا الكبير بقى، جنابك؟ لا، أنا أصغر واحد بهالحارة، كبيرنا بحاتم ومعتز عقيدنا وكلمتهم بتمشي على الكل. بعدين نسيانين إنه البيوت إلها حرمة وجايين تفوتوا على البيوت وتفتشوا الحريم مشان وحدة هربانة. حلو والله، ورحمة عمي الزعيم أبو صالح إذا واحد من عناصرك بيفوت على بيت من البيوت وبيفتش حرمة وحدة لخلي شباب الحارة ينتفوه أسنانهم. مامون بك، نحن عنا أوامر عليا وعم ننفذها، أنت هيك عم تعرقلنا، نحن بنتحاسب. عليا صغرى أنا ما بفهم، البيوت ما بتتفتش، وين فايت عم تعفس بالفصة؟ مو هيك يا عقيد؟ مو هيك يا أبو حاتم؟ أبو كامل عطاك الإفادة من الأخير. إذا بدك تفتش على سلاح أهلا وسهلا، نحن جاهزين. أما شيت إنك تفوت على البيوت وتفتش الحريم فهي مالك قدها وكبيرة كتير. هلا أنت بتعرف إنه أم جوزيف اللي عم تدوروا عليها ممكن تمرق من قدامنا كلياتنا، لا حدا يعرفها ولا يلطها؟ بقى بتزرر لي زرك الفلتان وبتروح لعند اسيادك وبتقول لهم دورنا بحارة الضبع بيت بيت على ام جوزيف، لا لقينا ام جوزيف ولا غيرها. الله معك. يا الله محييك يا ابو كامل. الله محيي اصلك يا ابو كامل، بيضتها والله. لا ولو يا شيخي، معقولة اي واحد بالحارة كان ممكن يعمل اللي عملته انا؟ مو هيك يا ابو حاتم؟ اي واحد شريف وقبضاي وبيغار على الحارة بدافع عنها. ابساطور.